أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج قلها. شفتوا بالله مقابلة مبس مع 60 مينتس ولا ما شفتوها؟ قبل ما نعلق على أي شيء في المقابلة اللي طفشان وحاب يوسع صدره ضروري يروح يتابعها. إيش خفة الدم هذه يا دبلوماسي يا شقي أنت مسوي نفسك مجنون أجل ها؟ Did you order the murder of Jamal Khashoggi? بلا شك لا. أول شيء أنت بلا شك كذاب. ثاني شيء لو سمحت لا عاد تحشر الكلمة في كل مكان. بلا شك بلا شك بلا شك. محمد بن سلمان السلام عليكم. بلا شك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد بن سلمان كيف الحال؟ بلا شك. الحمد لله. محمد بن سلمان هل أنت أمرت بقتل جمال خاشقجي؟ بلا شك. نعم أمرت. بعدين تعال من فين جايب سالفة تحت يدي 3 مليون موظف حكومي هذه؟ How did you not know about this operation? البعض يتوقع. Some think that I should know what 3 million people working for the Saudi government do daily. ترى ما حد قاعد يتكلم على طاري المدرسين وموظفي البلديات ووزارة الزراعة. احنا قاعدين نتكلم عن أشخاص من دائرتك الخاصة الضيقة. كلامي صح ولا خطأ؟ بلا شك. أوكي شكرا. أنا شخصيا تابعت الحلقة واكتشفت أن محمد بن سلمان كذاب بالفطرة. كذاب. بالله خلونا نعد مع بعض يا جماعة الخير كم كذبة قال في حلقة واحدة فقط. هيا نعد. Did you order the murder of Jamal Khashoggi? بلا شك لا. هذه كذبة رقم كم؟ 1. كلنا عارفين بلا شك أنك أنت اللي أمرت. فلا تسوي نفسك مجنون. It was a heinous crime, لكن تحمل مسؤولية. but I take full responsibility as a leader in Saudi Arabia. هذه كم؟ 2. كذاب. لا تحملت مسؤولية ولا شيء. وللحين قاعد تتنصل منها ورميتها في راس 3 مليون مواطن. As a leader, I must take responsibility. كذبة رقم كم؟ 3. لو متحمل المسؤولية أجل ليش قاعد تنكر وتقول طلع من القنصلية قبل لا يفضحوك الأتراك؟ This was a mistake. هذا مو خطأ. هذه كانت الخطة. بس هذا الخطأ. كم وصلنا؟ 4. There are about a dozen female activists that have been detained for more than a year. Why were they put in jail? ومملكة Saudi Arabia is a country governed by laws. هذه كذبة ذي ما يحتاج لها. قد يكون بعض. Some of these laws I might disagree with personally, but as long as they are now existing laws, they must be respected until they are reformed. مسكين ما يقدر يغير أي قانون. البرلمان رافض والمحاكم الدستورية رافضة والفقهاء الدستوريين مسوين اعتصام في الشارع والنقابات العمالية مضربة عن العمل. أقول لك كذبة رقم كم واصلين؟ 6. Is it time to let her go? This decision is not up to me. It's up to the public prosecutor, and it's an independent public prosecutor. يا حرام ما بيده شيء. صحيح الرجال سجل له وزير بتهمة إنه حرامي وبعدين طلع ورجع وزير بس ترى ما يقدر يطلع له جاي. He says that she has been tortured in prison. Is that right? إذا كان هذا الأمر صحيح فهو بشع. If this is correct, it is very heinous. بشع روح أمك حبيبي أبو منشار. هذه كذبة رقم 8 عشان ما تسوي نفسك مجنون. And I will personally follow up on this matter. You will personally follow up on it. بلا شك. 9. لا هنا كلام سليم لأنك فعلا متابع موضوع التعذيب من البداية. بالمناسبة يا غبي دوبك تقول المدعي العام مستقل كيف حتدخل في شغله؟ ثاني شيء دوبك تدري إيش الكذب المركب يا رجل؟ الموضوع صار له 1.5 سنة كل الصحف العالمية تتكلم عنه أخوانها في الكونغرس أخوانها في البرلمانات الأوروبية وأنت دوبك تدري. والله لا أعلم هل تم تعذيبها أم لم يتم تعذيبها. ماذا أصنع يا سعود؟ هل أسوي نفسي مجنونا؟ أعرب النائب العام السعودي استياءه مما أسماه تدخلا لولي العهد فيما لا يخصه وطالبه بعدم تكرار فعلته واحترام استقلال مؤسسة القضاء كما ينص على ذلك الدستور. يأتي ذلك بعد أن عبر ولي العهد السعودي من استيائه من قوانين الجرائم الإلكترونية التي سجن
بسببها الناشطة السعوديات. هذا وقد كانت أحزاب المعارضة في البرلمان السعودي قد اعترضت على وصف ولي العهد لقوانين الإرهاب بأنها مجرد أدوات قمعية بيد السلطات، مشددين على ضرورة احتفاظ ولي العهد بآرائه الإنسانية لنفسه. بعد ما خرج فضيحة السجون السعودية من تعذيب وانتهاكات ونشر غسيلا في وكالة الأنباء العالمية والإقليمية، حتى وصل الموضوع لأروقة الكونغرس والبرلمانات الأوروبية والأمم المتحدة، الحكومة واجهت حرج كبير وقررت تبدأ بحملة تلميع جديدة لسجونها باستخدام السيفونات البشري. تقول ليش السيفون البشري؟ أنا أشرح لك الآن. تجي الحكومة تسوي مصيبتها، عملتها، قذارتها، وبسبب كبر حجم التركة تضطر الحكومة لاستخدام السيفون. شوف اللي صاير. سجون المملكة العربية السعودية وله بي السجن، سجن المباحث العامة في بريدة. بنشوف تفاصيل يمكن أول مرة ندري عنها. يلا نشوف. مكان راقي جدا جدا اسمه مقهى السعادة، هذا للنزلاء يجلسون هنا يتقهوون. مقهى السعادة مكان راقي جدا، تاخذ لك شوتين تنسى كل الجلد والصعق الكهربائي في التحقيقات. هذا مبنى السجن وهذه الترحيب بهم. هذه اللي طبعا مش موجهة للسجناء بل للمحققين. قوموا بجلدهم واستجوابهم لجلب أكبر قدر ممكن من المعلومات برجال. أبد ما يطرف البال أن هذا السجن. أبدا، مش كأنك في سجن. شوف حتى الباب كيف واضح كذا كأنك داخل على صالة سينما ولا مساج طبيعي. قاعدة رقم 1، السجن يبقى سجن حتى لو كان الريتز كارلتون. That's my Diet Pepsi. That's my ketchup. قاعدة رقم 2، سالفة انك تقدم طقم الفناجيل الفخم للضيوف حركة قديمة، كلنا عارفين ان طقمك الحقيقي وسخ وقذر زي افعالك. قاعدة رقم 3، لا تعذب السجين مرتين. كيف؟ انت ساجنهم عشان مبس، تجي وتخليهم يرسمونه. هذا من فن النزلاء ورسوماتهم وإبداعهم ما شاء الله. قاعدة رقم 4، اللي يحب وطنه ما ينسجن. على ايش ساجنينه اذا كان يحب وطنه؟ وصلت إلى هذا العهد وهذه المرحلة العظيمة. أي عهد وأي مرحلة؟ إنه عهد سلمان الحزم والعزم، مليكنا الغالي الذي حكم القلوب قبل الأجساد، وولي عهده الأمير محمد بن سلمان الذي قدم رؤية عظيمة نقلت المملكة إلى مرحلة النهضة. بس أصدق شيء قالوا السيفون إنه فعلاً إذا الواحد حب وطنه عندنا راح السجن، وبعدين لازم المسكين يمثل إنه مبس فوق إنك تخليه يرسم وتخليه يمثله يا مرضى. قررت تركيا أنها تدخل شمال سوريا لمحاربة الفصائل الإرهابية وتأمين منطقة آمنة لعودة السوريين المهجرين لبلادهم. الكلام بشكل أو بآخر يذكرنا بعملية عاصفة الحزم اللي أطلقتها الحكومة السعودية في 2015 لتأمين حدودها الجنوبية ضد الميليشيات الحوثية. قبل لا نغرق في التفاصيل لازم نعرف إيش وضع سوريا اليوم أصلاً. سوريا اليوم بلد خارج من حرب وثورة ضد رئيس مستبد. الثورة لما انطلقت في 2011 الحكومة السعودية كانت تدعمها وتمولها وتدعو للجهاد فيها. الجهاد هو جهاد على قدر ما يستطيع الإنسان أن يقدم، فمن يجتهد بيده فليجتهد، ومن يجتهد بلسانه فهذا أقل ما يمكن. نحن نجتهد في كل النواحي. وبعد دخول إيران وميليشياتها زاد دعم الحكومة السعودية بطبيعة الحال. فكما ذكرت في الماضي بشار الأسد لديه خيارين: أما يرحل عبر عملية سلمية أو يبعد عبر عمليات عسكرية. ولكن كالعادة فشلنا في التخطيط ورسم الاستراتيجيات، مما جعل المعسكر الإيراني ينتصر خاصة بعد التدخل الروسي في 2015. هذه خريطة سوريا اليوم زي ما انتم شايفين. اللون الأصفر يتبع للميليشيات الكردية، اللون الأحمر تابع للنظام وإيران وميليشياتهم من يواليهم من روسيا وغيره. اللون الأخضر ما تبقى من الثورة. اللون الأزرق الداكن هذا الاحتلال الإسرائيلي. اللون الأزرق الفاتح هذه القوات الموالية للحكومة التركية والجيش التركي. في 2017 شهر 2 قبل أزمة قطر كانت السعودية تقف مع الأتراك في تدخلهم العسكري ومقاومتهم لميليشيات الإرهاب الكردية. فيما يتعلق بالتعاون الأمني بين المملكة العربية السعودية وتركيا، التعاون قائم. المملكة تدعم الجهود التركية في مواجهة الإرهاب
كما تدعم تركيا جهود المملكة في مواجهة الإرهاب. نحن نعتقد أن الPKK والPYD منظمات إرهابية لا مكان لها، ونحن نؤيد أي جهود للقضاء على الإرهاب في أي مكان في العالم. هل كان هذا الوقوف مبني على مبادئ لأن السعودية تؤمن في حق الأتراك أو تؤمن بحقوق الإنسان أو أمنهم القومي؟ لا طبعا، كان مجرد مصالح سياسية. لكن بعد وقوف تركيا مع قطر وبعد فضيحة اغتيال المرحوم جمال خاشقجي غيرت السعودية سياستها تماما تجاه الأتراك، وهذا هو رأي الإمارات أيضا. إحنا أكيد ما حنغير رأينا عن الإمارات. يجيك واحد يقول لك هذه السياسة، والسياسة فن ممكن، وإحنا نبحث عن مصالحنا. أنت إيش فهمك أنت؟ وش عرفك أنت فاهم أحسن من الأمير؟ أنت قل لي تفهم يا أبوي البلد مقادة من قبل رجال يملكون الخبرة. أنت فين والحكومة هذه فين؟ طيب نشوف إيش طلعت فيه الحكومة من سوريا. النظام حليف لإيران، الثوار وخذلتهم، تركيا وخسرتها كحليف، والآن ما بقي إلا أنها تتظاهر أنها مهتمة بمصير الأكراد اللي هي أوريدي مصنفتهم إرهابيين. وأنا والله ما أدري ليش الناس زعلانين إن حكومتنا تستنكر قتل الأبرياء، يعني عشانها ما تنصح. هزيمة نكراء. اللي حاصل يا جماعة الخير إن الآن داخلين مفاوضات مع إيران بعد ما قصفونا في بقيق وهددوا شريان الدولة الاقتصادي الوحيد. سنين من الهياب. هذا اللي طلع معنا في الأخير. فين حصل الخطر الاستراتيجي بالضبط؟ في أخطاء كثير، آخرها طبعا كان في الاعتماد الكلي على ترامب. لأنه بعد ما أوباما وقع مع إيران الاتفاقية النووية كان واضح أنه أمريكا تبغى تترك المنطقة وأنها لن تخوض حرب مع إيران، سواء عشان برنامجها النووي أو حتى لعقابها عشان أنشطتها الإرهابية في المنطقة. جاهم ترامب سحب على الاتفاقية، الأغبياء اللي عندنا صدقوا، قالوا هذا الصملة بيدخل حرب لو إيران ما تعدلت، ويبقى الغبي غبي طول عمره. اتضح في الأخير أنه ترامب ما يبغى يدخل حرب مع إيران، حتى بعد ما أسقطوا طياراتهم التجسسية، حتى بعد ما قصفوا بقيق. طلع ترامب طالع من الاتفاقية ولا عنده أي خطة بديلة. عنده خيار واحد، ألا وهو أن يرجع مرة أخرى للاتفاقية من جديد. لكن هذه المرة للأسف بتكون من صالح إيران أكثر من اللي قبلها. اللي صاير إنه إحنا الآن كسعودية عظمى انقصفنا، وقاعدين نحاول نتفاوض مع إيران ونشوف لنا حل في اليمن وندفع لأمريكا ترسل لنا قوات. من فشل لفشل لفشل، ولسه القادم أجمل. فاكرين سالفة عمران لما قال مبس طلب مني الوساطة؟ بعدها بكم يوم طلع مسؤول عراقي قال نفس السالفة. طبعا حكومتنا زعلت بعد ما طلع شكلها كذا مهزومة قدام الناس. طلع الجبير يقول لك أبدا، اللي صاير أن هناك دولة شقيقة هي التي سألت إذا ممكن يتوسطون. إحنا قلنا ما عندنا مشكلة، تبغون تتوسطون؟ حلو، ما تبغون تتوسطون؟ إحنا برضه نبغاكم تتوسطون. أنا ما أدري، بس شكله عندنا محمدين بن سلمان، عندنا شخصية البطش والجبروت، وعندنا شخصية المهزوز الجبان. إننا نستطيع إنهاء الحرب في اليمن في أسبوعين برجال قادرين. يا أخي هذا إيش في زعل هذا؟ أين الجيرة؟ أين الأخوة؟ لماذا يتم قصفنا؟ سوف أدمرهم تدميرا ولن ننتظر، سوف ننقل المعركة لإيران الآن وفورا. is the largest crude oil plant in the world. No word yet. أنا لا أقصد إيران تدمير، أنا أقصد الصحوة، العودة والمودة، أنا أقصد الناشطات. أقسم بالله لم أقصد هذا، وهقني الملعون بن زايد لعنه الله. العم ترامب أبونا الروحي حامي أوطاننا والذائد دونها بالحلب. الرجل طاح في تحقيق من الكونغرس بخصوص إذا ما كانت تصرفاته تستحق أن يعزل من أجلها أم لا. هذه الديمقراطية يا سعود. شوف قالوا يعزلونه. الموضوع حصل بسبب مكالمة تليفون بين ترامب ورئيس أوكرانيا. أوكرانيا كانت تستنى مساعدة عسكرية وافق عليها الكونغرس قيمتها حوالي 400 مليون دولار عشان يحاربون فيها روسيا اللي قاعدة تناوشهم من الشرق. ترامب الغبي راح طلب من رئيس أوكرانيا يفتح تحقيق فساد المرشح المنافس له في الانتخابات بايدن وولده، ولا ترى ما في لا معدات ولا فلوس. المكالمة طبعا مسجلة، ويكون داخل عليها ناس من فريق الأمن القومي ووزير الخارجية بومبيو وغيره. باختصار يقول لك موظفين البيت الأبيض ما صدقوا العيد اللي جابه ترامب، وراحوا خبوا تسجيل المكالمة وحطوه في سيرفر عليه حماية أمنية، وما يقدر يدخلوا أحد إلا بأقوى التراخيص. المهم واحد منهم جحد ورفع شكوى على الرئيس، وبالتالي بدأت إجراءات عزله. فاللي صار أنهم حصلوا أكثر من مكالمة هناك في ذاك السيرفر. عارفين إيش يعني الكلام هذا؟ مين اللي عندهم مكالمات مسجلة يا ترى؟ لقوا حقة أوكرانيا، وواحدة ثانية مع رئيس أستراليا، وواحدة مع بوتين، والأخيرة
لست أنا، هناك شخص آخر قام بهذا. أدركني يا سعود ماذا أفعل. Hello Mr. President, I'm in deep shit. Yes, absolutely, بلا شك. Help me, please. I killed someone. No gun. No gun, something else. يا سعود. Bonzo, yes, Bonzo. But there is a problem. A big problem. No. We did it in the consulate. Nah, not in US. No. Istanbul. Hello. Mr. President. Hello. وش في هذا؟ يقول لي you're being bugged. وش يعني bugged؟ يقول لي we're being bugged. وش يعني bugged؟ مخترقين؟ الله لا يبشرك بالخير يا سعود. تونس انتخبت رئيسا جديدا. ما بطول عليكم، ترى مش أول مرة يسوونها، ثالث مرة على التوالي يسوونها. الحمد لله، لا في دم، لا في قتل، لا في أي انقلابات. يا رب مصر يا رب، قولوا آمين. يا رب السعودية يا رب، قولوا آمين. يا رب كل دولنا العربية يا رب، قولوا آمين. بارك الله فيكم. قبل ما أجي على الاستوديو شفت مقطع للأسف محزن جدا. تابع معي المقطع برجع أعلق مرة ثانية. ألف مبروك على هالإيفنت الحلو الرائع. شكرا لكم. شكرا لك. لو ما أنت حلوة ما سويت معك انترفيو. المقطع اللي شفتوه قبل شوية يا جماعة هذا مقطع لتركي آل الشيخ زي ما أنتم عارفين. المحزن أن هذا الرجل مستشار في الدولة. المحزن أن هذا الرجل مؤتمن على أموالنا وعلى بلادنا وعلى أهلنا وعلى ثقافتنا وفكرنا. المحزن أن ما فعله هذا الرجل يعد تحرش في القانون اللي نؤمن فيه، في القانون اللي فرضته الدولة، ويأتي كسر هذا القانون من مستشار في الدولة. لا احترم جماهير الناس اللي تطالع، لا احترم مكانته كرجل دولة، ما احترم أي قيمة اعتبارية موجودة في ذلك المكان. يضحك. طبعا ما في حد طبعا يقدر إلا يقول لتركي آل الشيخ أنه ما فعلته شيء جيد، لأنه أي حالة انتقاد لتركي آل الشيخ أو أي مسؤول مثل تركي آل الشيخ في الدولة تعرضك للسجن. أليس هذا تحرش؟ ألا يعد هذا كسر لقوانين الدولة؟ ألا يعد هذا خرق للأنظمة القوانين؟ إذا كان النظام يمشي على ناس وناس لا، فليش وضع؟ إذا كان هذا الرجل يعكس صورة البلد ويعطى مسؤوليات ولا يطاله أي عقوبة رغم كسره للقوانين فعلينا السلام. هذه المرأة متزوجة، وما فعله هذا الرجل من محاولة غزل. طبعا غزل ولا يسوونه حتى أيام الستينات، ما حد يسوي الحركات دي. أنا بسوي انترفيو معاك عشانك حلوة. إيش المسخرة دي؟ إيش قلة الأدب؟ إيش الانحطاط والوضاعة اللي وصل لها هذا الرجل؟ ولا يجسر ولا يجرؤ أحد إنه يتكلم. قاعد أشوف إيش القوانين. بالله خليكم معنا دقيقة، معلش اسمحوا لنا، هذه الفقرة عشوائية، خلينا نقدمها بعشوائية. خلينا ناخذ القانون ايش يقول في التحرش عشان الناس تستوعب إنه هذه مصيبة. إذا كان هذا يحدث أمام الناس، أجل كيف اللي يصير خلف الكواليس؟ المادة الأولى: يقصد بجريمة التحرش، أنا أقرأ لك من النظام السعودي، لوائح وأنظمة مكافحة التحرش. يقصد بجريمة التحرش لغرض تطبيق أحكام هذا النظام كل قول
أو فعل أو إشارة ذات مدلول جنسي تصدر من شخص تجاه أي شخص آخر تمس جسده أو عرضه أو تخدش حياءه بأي وسيلة كانت بما في ذلك وسائل التقنية الحديثة. مادة 2، يهدف هذا النظام إلى مكافحة جريمة التحرش. يعني الدولة صارت ترعى التحرش، البلد الحكومة نفسها ترعى التحرش. يهدف هذا النظام إلى مكافحة جريمة التحرش والحيلولة دون وقوعها وتطبيق العقوبة على مرتكبيها وحماية المجني عليه. طبعا هذه لو راحت قدمت شكوى ينتهي عقودها من MBC وLBC وكل القنوات اللي تمولها السعودية بأموالها. طبعا ما في محامي يجسر أصلا في السعودية أنه يأخذ القضية ويتقدم فيها بشكوى، ما في، لأنه ما في قانون، في فوضى. وذلك صيانة، اسمع الكلام الكبير، كلام كبير، كلام كبير، والحمد لله أنه يرى الناس هذه السلوكيات عشان يعرفوا أنه ما في قانون أصلا. صيانة لخصوصية الفرد وكرامته وحريته الشخصية التي كفلتها أحكام الشريعة الإسلامية والأنظمة. حلو لما يحطون الكلام بكذا بالصبغة الدينية، هذه الشريعة الإسلامية والأنظمة. فين الشريعة الإسلامية من هذا؟ ما في شريعة إسلامية، فين الأنظمة من هذا؟ يا للعار، مستشار متحرش. بعد هذه المسخرة اللي شفناها خلونا نغير جو ونفرفش شوية ونشوف أسياس الصغير إيش عنده. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. How are you doing, Sahar? Good. How are you doing, Ryan? Good. You look happy today. Yeah. How are you doing, Batul? Good. Sahar, your dad told me that you studied something about the global warming or something like, right? So if we go too close to the sun, the ice melts and then it goes into the water we already have, and then it is going to overflow. Overflow. So is it too hot here on the earth? No. Okay, why it's melting? It's not. Why it's melting? It was last year, like when it was Christmas Eve, when it was my birthday. That happened. بتول، انت رحتي قبل اسبوع شفتي واحد اسمه سمير زبيري. ايش هذا كان يسوي؟ كان لما فاز في الانتخابات. طيب انت ايش كنت تسوي معاهم انت؟ كنت قاعد احتفل معاه. تحتفلي معاهم؟ ليش؟ يعني انت كنت تشجعي سمير زبيري في الانتخابات؟ هو فاز الاول. اوه انت كنت تساعديه؟ واو ما شاء الله تبارك الله. عقيل كان معاهم اخواتي كمان. اوه كلكم شاركتوا معاهم. ايش كنت تسوي انت طيب؟ طب هم كبار، انت ايش كنت تسوي معاهم؟ كنت قاعد اساعده عشان يفوز في الاول. اوكي وجاب الاول. يب. اي حزب يتبع له سمير زبيري؟ الليبرالي. اوكي ايش الفرق بينه وبين الاحزاب الثانيه؟ ادري. What do you know about wars? So when the globe comes coming, they want to save it. So from a different country they come, so all of them come and then they fight, and then if somebody's dad doesn't come back, that means they're dead. Or if they don't have a hand, that means they cut off their hand. Wow, this is what's happening in wars, right? Yeah. ايش تعرفي عن الحرب يا بتول؟ أعرف إنه في الحرب يحاربون الناس ويموتونهم يا بالسيف يا بالمسدس. بالسيف. أنا أعرف ليش قلت بالسيف، عشان أنت تتابعين أرطغرل. يب. وشيء ثاني. إيش كمان؟ إيش؟ أنت وطني. Okay. طيب there's a question. I'm going to start with Sahar. If someone took something from you, like he took your pencil or pen. Oh, I would tell it on TV. Okay. Everybody. Okay, Ryan, if Sahar took your pencil, what would you do? I would never do that. Oh, thank you very much. I know that, but what if? Just I'm wondering. Would you tell your mommy or would you tell your teacher or would I'm you... gonna tell the police. The police directly. Okay. بتول متى آخر مرة رحت السعودية؟ أنا أصلاً من السعودية. أنت أصلا من السعودية. وجيتي كندا هنا؟ قبل كم سنة؟ 3 سنين. بس كيف تعلمتي فرنسي بسرعة؟ أنا أول ما شفتك أنت ما كنت تتكلمين فرنسي. دخلت الجاردن
شيء في القرد طب ما شاء الله عليكي، كم تتكلمي لغة دحين أنت؟ 4. تتكلمي عربي وتتكلمي إنجليزي وتتكلمي فرنسي وإيش كمان؟ اسباني. إسبانيول. قولي لي طب قولي لي الأرقام بالإسبانيول. إلى كم؟ إلى 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. واو ما شاء الله تبارك الله. طيب أنت الأسبوع اللي راح لما سألتك قلتي المعلمة حقتنا غثيثة. لا كل الناس شافوك. ما كانت خفيفة. كيف شفت المدرسة معك؟ كويسة. المدام غثيثة؟ أوكي حلو كلام الليل يمحو النهار كذا صار. So you learned French in school, Ryan, right? Yeah, I learned 1 2 3 4 5. That's French. Yeah, I can count in Arabic. You can count in Arabic? Okay, go. Okay, wait, go. Count in Arabic. 1 2 3 4 5 6 8 9 10. Oh, ما شاء الله. طيب, Ryan, are you tired? You want to sleep? It's not the dark. The dark is almost. The moon is coming. Yeah, the moon is coming. And then the wolf is gonna say, "Oh!" But do we have wolves here in Montreal? When the full moon comes out, they say, "Oh!" The wolf now howl. It makes some bigger noise. Oh my God. Last question. I'm going to ask everyone one question. What you want me to bring as a gift next week for you? Kinder Egg! And you, Ryan? I want a toy. Okay, and you, Batul? أنا أبغى سيارة حقيقية مرسيدس. أنا ما عندي سيارة، حجيب لك مرسيدس وفورمولا كمان؟ طيب إذا ما عندي فلوس إيش أجيب لك شيء ثاني؟ كيندر. شكرا جزيلا. Thank you very much guys. Thank you. بخصوص الترفيه. الرياض عاصمتنا، الرياض في قلب كل سعودي وكل سعودية. الرياض أكبر مدينة موجودة في الشرق الأوسط. موسم الرياض أكبر موسم في المملكة العربية السعودية وأكبر موسم شهادة المنطقة كلها. الترفيه عندنا موضوع شائك، الواحد ما يمديه يفتح فمه إلا قال مطوع زعلان، مع أن الترفيه له أبعاد كثيرة غير الدين، له أبعاد اجتماعية، له أبعاد اقتصادية، بل وحتى أبعاد سياسية. الناس منقسمة في موضوع الترفيه، عندك اللي يشوف فيه مآخذ دينية، وعندك المستانس اللي يرى أن هذا ينعكس على تقدم الدولة حضاريا واقتصاديا. في اللي عنده تحفظات لكنه مبسوط، يقول لك يا عمي خلينا نشم هوا وننبسط، ترانا طفشانين يا ولد. وكل واحد عنده وجهة نظر. أنا شخصيا ماني ضد الترفيه. الترفيه ضرورة طبيعية فطرية. أنا اللي هنا قاعد أسوي معاكم ترى ترفيه. لكن في عندي مشاكل مع احتكار الترفيه من قبل الدولة، مثلا واستخدامه للبروباغندا. عندي مشكلة مع تصويره وكأنه مقياس لتقدمنا حضاريا. عندي مشكلة لما تكذب وتقول ان الترفيه له منافع اقتصادية عظيمة. عندي مشكلة لما الدولة تقول لي روح ارقص، بس لا اسمعك تتكلم عن اي حرية غير حرية الرقص. اول شيء ما في بلد محترم في العالم عنده شيء اسمه هيئة ترفيه ووزير ترفيه. ركز، وزير للهز والرز، هذا الكلام مش موجود ابدا. ثانيا انا لما اقرر اني اهز ترى ماني محتاج اشوف صور ملك وولي عهد في كل مكان. اما على التقدم الحضاري انا ما ادري انت شايف اللي حولنا متقدمين ثقافيا، مع كل احترامي معليش. مثلا مصر متقدمة حضاريا، سوريا متقدمة، العراق متقدمة حضاريا. الدول والحضارات لا تقوم على الترفيه وحده، بل تقوم على مبادئ العدل وقيم الحرية، تقوم على بناء العقول بالعلم وحرية الفكر، ومن ثم الفن يصير انعكاس لهذه النهضة. بعدين لحظة، أنا أسمع ناس يصرخون من بعيد نسيت أن الاقتصاد تنويع المداخيل وجلب الاستثمارات. البعض صار يسوق الموضوع وكأن هذا القطاع هو الذي سينقذ اقتصادنا من الورطة اللي هو فيها. هراء. لكن لو تجي تشوف الأرقام تكتشف والله سالفة ثانية. إنفاق السائح السعودي في الخارج يساوي 26 مليار دولار سنويا. فلو افترضنا وأنا كريم معك إنه نصهم قرروا يجلسون في الرياض، قالوا الرياض أطلق من دبي وأطلق من أوروبا، كلنا بنجلس، نصنا بنجلس في البلد، وزيد فوقها 400,000 واحد جايك في الأماكن الأثرية. يعني بأساويك بأكبر منطقة سياحية أثرية في المنطقة اللي هي البتراء في الأردن، وأجيب لك 1,000,000 سائح في البحر الأحمر والجزر اللي فيه. يعني أنت كذا مخلي وراك كازابلانكا ومراكش وبيروت كعدد سياح. أوكي، بعطيك نسبة 50% سعودة.
رغم أنها اليوم أقل من 30% في هذا القطاع. بعد كل هذا تعرف كم وظيفة بتطلع للسياحة والترفيه سنويا في 2030؟ 23,000 وظيفة. احنا ما قلنا عندنا سنويا 400,000 واحد داخل على سوق العمل؟ بالله يقول لي 23,000 هذا ايش بتسوي؟ طبعا الرواتب في القطاعات هذه ما يحتاج اقول لك، كلنا عارفين ان الراتب ما يكفي الحاجة. فلا يجيك واحد يسوق عليك انه الترفيه والسياحة عندنا بتكون مصدر نقلة نوعية للاقتصاد. زي ما شفت في الارقام اللي قبل شوية، الموضوع من الاخر هراء. من الواضح تماما لأي مراقب لمشروع الترفيه في السعودية بأنه مختلف في طبيعته عن مشاريع الترفيه في كل بلدان العالم، بداية من قبضة السلطات عليه. فالترفيه الآن وسط الظروف الصعبة اللي تمر فيها البلاد سياسيا واقتصاديا وأمنيا يبدو وكأنه محاولة يائسة ومكشوفة من الحكومة لتشتيت الانتباه والتظاهر بأن كل شيء على ما يرام. مش كذا بس، بل تسييس الترفيه يهدف كما قلنا سابقا لتحويله إلى وسيلة بروباغندا يمرر من خلالها المستبد ما يريد تمريره من زيف ليحقق مصالحه الشخصية من حكم وجاه ونهب للمال العام وخيرات هذه البلاد. خلق المستبد قناة إضافية يمارس فيها الدعاية لنفسه ووسيلة جديدة لخلق حالة من الوهم وأداة فعالة لتشتيت الانتباه. بل إن هذا المشروع يستهدف الجيل الصاعد في هويته وانتماءاته وقيمه، وهذا واضح في الأغاني والشيلات الانبطاحية اللي غزت الساحة مؤخرا. فالمواطن الصالح الآن هو اللي انتكست هويته وأصبحت لا تهم قضايا الأمة ولا يقيس وطنيته إلا بمدى موافقته وتطبيله لسياسات الدولة. ختاما نقول: إن أردت المشاركة يا صاحبي فشارك، ولكن من الضروري علينا أن نكون مسلحين بالوعي بما يدور خلف الستار حتى لا تنطلي علينا هذه الألاعيب. فأكثر ما يخشاه الساحر هو أن يؤدي خدعة أمام جمهور يعلم تماما كيفية عمل هذه الخدعة. هذه كلمتي أقولها وأمشي. ألقاكم على خير. كونوا أحرارا.